مساء الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ شوفوا لي على ال calme، j'adore. البنات، توضيح جد جد مهم ليكم بخصوص la promo في اليس مانسور ديال ناقص 50%، راه غادي تقاضى مع 12 ديال الليل، لان كاينين شي بنات اللي كيتواصلوا بالواتساب ديال المغرب كيسحاب لهم غتقاضى مع 12 ديال النهار اليوم. non non، مع 12 ديال الليل، لان 12 دقيقة صافي كيدخل lundi، يعني 12 ديال الليل ديال اليوم غادي تقاضى البرومو ديال moins 50%. هذا ما كان، يعني اللي ما تقديتيش دابا la promo، الا ما تقديتيش قبل ما 12 ديال الليل غتقاضى البرومو. بالنسبة للناس ديال المغرب اللي كيديروا les virements في البنكه، الا تقديتي و confirmيتي مع les vendeurs و les vendeuses في المغرب، راه ممكن ديري ال virement ديالك غدا الاثنين، لانني عارفه الناس ديال المغرب ما كاين اللي ما عندوش l'application كيدير virement. بحال نتوما السبت والحد ما كتقدروش تمشيو للبنكه وتحطوا ال virement. يعني البنات اللي في المغرب اللي دوزوا la commande ديالهم السبت والحد وما قدروش يرسلوا، حيت كاين اللي ما عندوش l'application كيخصو كيمشي حتى للبنك عادي يدير ال virement، ممكن ديروا ال virement ديالكم lundi، maximum lundi، voilà. اما بالنسبة لل site، à minuit automatiquement كتحيد la promo ديال moins 50%، كتحيد من المواقع، ما كتبقاش. هذا ما كان بالنسبة للبنات اللي باغيين profiter moins 50%، ياخذوا la cure ديالهم. ما شاء الله بدات الشتيوه كتصب، ما شاء الله الرحمن الرحيم. voilà، ي profiter. هنا غنخلي لكم les contacts ديال المغرب، تواصلوا معاهم واتساب، راهم واخا dimanche راهم actifs ملي كتكون البرومو، ممكن تواصلوا معاهم ت confirmer معاهم la commande ديالك. بغيتي ديري virement، عندك l'application، ممكن ديري من l'application، ترسلي ال reçu ديالك والمعلومات ديالك، les coordonnées ديالك. ما عندكيش l'application، ممكن ديري ال virement ديالك غدا. بالنسبة للناس ديال ال site، à minuit la promo تمشي من ال site، voilà. هذا ميم كيبان ليا باش تعرفوا ليا تنخرج بزاف للجرده، que franchement جو زوين، الدنيا خضراء، ولكن كتصب الشتا بزاف. هانتوما دابا كنهضر معاكم راهي كتقطر. هذا نردوه لبلاصتو. شفتوا هانتوما الشتيوه كتقطر.